في صف طولي تنتظم الكلمات على لساني، أكثرها استخداما على الطرف ثم الأقل فالأقل. يمكنني أن أهز لساني من طرفه فتسقط كلمتان اثنتان: شكرا، آسف. أمارس عادة الشكر بلا عداد وأعتذر بلا سبب. أشكر الجمادات أحيانا وأحيانا أعتذر منهم ولهم. أشكر سائق الميكروباص لأنه أنزلني في المحطة التي أردت النزول بها. أشكر صاحب محل البقالة لأنه أعطاني ما قمت بدفع ثمنه للتو. أشكر صبي المقهى الذي عمله خدمتي لأنه قدم لي الشاي بلطف. أشكر زميلي لأنه انزاح وترك لي مكانا في المدرج وهو الطبيعي. أشكر أمي في كل مرة تعد فيها الطعام. أشكر أبي في كل مرة يعطيني فيها مصروفا. أشكر جدتي إذ تترك لي يدها لأقبلها. أشكر أصدقائي لأنهم يصبرون علي جميلا. أشكر المدرس الذي يعطيني ورقة الإجابة في الامتحانات، أشكره مرة أخرى وهو يأخذها. أشكر حبيبتي حين لا تخونني، وأشكر الله لأنه لم يقبض روحي قبل أن أتوب. وأعتذر، أعتذر كثيرا. أعتذر للواقف خلفي في الطابور رغم أنني أتيت قبله، وأعتذر حين أغير رأيي وأطلب سندويتشا آخر من صاحب المطعم. أعتذر لمحصل التذاكر لأنني لا أمتلك جنيه فكة. وأعتذر عن عيوب الصناعة وأنا أحكيها لفني التكييف. أعتذر للباب حين أصفقه بعنف خلفي في حركة درامية. وأعتذر للمارة الذين أتعثر فيهم في الزحام. أعتذر للأغصان الضعيفة بعدما مرت عليها الريح وكسرتها. وأعتذر لجدي لأنه مات قبل أن يراني. وأعتذر كل يوم لله سبحانه عن كل لحظة نسيته فيها ولعنت الحياة. أشكر وأعتذر، أعتذر وأشكر كثيرا، لدرجة تجعل أصدقائي ورفاق الطرق والمواصلات يظنون أنني خرجت للتو من بيضة كونية، أو أنني آت من غير البلاد التي يعرفونها، ويقولون: يبدو أنك لا تفهم الأمور على نحو جيد. نحن لا نشكر الآخرين حين يعطوننا ما هو لنا، ولا نعتذر حين لا نخطئ. ربما يكونون على صواب، لكنني أظن في قرارة نفسي أن شخصا تلاقت خطانا ولو لدقائق، ولم يعكر علي صفو يومي، ولم يسهرني بالتفكير والقلق بشأن العالم والناس والأشياء طوال الطريق أو طوال الليل. وقد كان من الممكن أن يفعل هو شخص يستأهل الشكر. وربما يكون اعتذاري عن اللاشيء وكل شيء تقريبا عوضا لشخص لم يعتذر له أحد أبدا. هل يمكنني من الآن أن أشكركم لأنكم تسمعون هذا الآن؟ وأعتذر عن الإطالة.